دائما وأبدا المغرب والمغاربة والشعب المغربي يعطيكم الدروس استقبال أقل ما يقال عنه أنه أخوي عالمي في ظروف سلمية، على عكس ما حصل لبعثة نادي نهضة بركان الذي تم احتجازهم في المطار لأكثر من 10 ساعات. والغريب في الأمر أنهم قد افترشوا الأرض لأنهم حتى الكراسي ما لقوهمش. فرق كبير جدا بين عقلية حكيمة رشيدة غير متعصبة وبين السلطات الجزائرية المندفعة. حقيقة استقبال عالمي بالورد والتمر والحليب. بعثة نادي اتحاد العاصمة بقيت في المطار لأقل من 15 دقيقة فقط من ما يختموا جوازات السفر ديالهم. مباشرة وجدوا نفسهم في الفندق الذي أيضا حظيوا فيه باستقبال عالمي في أحد الفنادق الفخمة جدا في مدينة السعيدية المغربية. حقيقة هذا فوز وانتصار للمغرب في انتظار الانتصار الآخر الكبير، هو انتصار لدى محكمة الطاس عندما تصفع الاتحاد الجزائري بعقوبات ثقيلة. ننتظر ماذا سيحصل.